ازيكم يا بنات عاملين ايه؟ النهارده في الفيديو دوت انا جمعت لكم كل البرفيوم والبادي سبلاش والبادي ماست اللي عندي اللي هي الاوريجينال. طبعا في ناس كتير تقولي ان الحاجات دي سعرها غالي شويه، بس انتوا زي ما انتوا عارفين انا بحب اجيب الحاجات الغاليه والحاجات الكافي برضو، واجيب حاجات من باقي الدهب بحيث ان انا اغير عشان ما ازهقش، وفي نفس الوقت يكون عندي روايح مختلفه. اول حاجه هكلمكم عنها هي دي. ايه دي؟ ده احسن برفيوم موجود في الدنيا بالنسبه لي يعني. ده الايفوريا اللي من كالفين كلاين. ده اودو برفيوم حلو جدا جدا جدا، لو حطيتيه على الهدوم ممكن يقعد 3-4 ايام، تحسي البرفيوم مركز قوي يعني. شكل العلبه عامل كده، تن تن تن، جميل قوي، حلو قوي. سعره كان تقريبا 850، ده اخر حاجه ساعه ما جبته يعني 50 مللي. ريحته قويه، مش شجري خالص، ثابته. في منه كذا نوع، الايفوريا في واحده تانية منها بينك، وفي واحده تانية على موف. هما التانيين على شجري شويه، بس اللي هو الكلاسيك انا بحب اللي هي دي الكلاسيك الاصليه بتاعتهم يعني. دي اول برفيوم هما عملوها، حلوه جدا، وكمان الرجالي بتاعتها كمان حلوه قوي يعني. فانصحكم ان انتوا تجيبوها او تشموها وروحوا شموها في فيسز او مزايا، هتعجبكم قوي. تاني واحده انا بحبها جدا ومقدرش استغنى عنها يعني، كل ما بتخلص لازم اروح اجيبها، هي دي اهم واحده بالنسبه لي. هي دي الفانتازي ميد نايت من بريتني سبيرز. عموما حاجات بريتني سبيرز كلها حلوه جدا لان كلها شجري، وانا بحب الحاجات الشجري يعني. فاي بنوته بتحب الحاجات الشجري لازم تروح تجيبها. الثبات بتاعها حلو جدا، وريحتها بتفضل في الهدوم لغايه يومين، وريحتها توت. دي في البريتني سبيرز عموما اللي هي الاولانيه، هم نزلوا اول واحده الكفر بتاعها لونه بينك، ريحتها كانت فراوله، لكن دي ريحتها بالتوت حلوه جدا بجد، فظيعه. حتى شكلها جميل كده، عجبني قوي الستراس السيلفر دوت، شكلها جميل جدا. وكمان منزلين بريتني سبيرز منزلين بقى حاجه جديده، ايه هي؟ عاملين برفيوم نص ونص يعني، عاملين واحده زي دي كده من فوق اللي هي البينك اللي هي اللي بالفراوله، ومن النص التانية اللي هي بالتوت اللي هي الموف دي. فحلوه جدا، وفكره حلوه ان انت يبقى عندك 2 برفيوم في برفيوم واحد عشان ما تزهقيش، وفي نفس الوقت كمان كانك اشتريتي برفانين. فصراحه عجبتني قوي الفكره وحلوه جدا يعني، فروحوا شوفوها هتعجبكم جدا. اللي بعد كده انا بحبها جدا برضو، بس دي يعني اودو تويلت، دي مش قويه قوي، وانا دي انا بحبها عشان الشغل. دي الدافيدوف اوكي كول ووتر، زي ما انتم شايفين شكل العلبه عامل كده، حلوه جدا، لطيفه. طبعا ثباتها مش زي التانيين لان دي اودو تويلت، انا بحطها الصبح، مناسبه جدا ان انت تحطيها وانت رايحه شغل، او انت تحطيها مثلا وانت طالعه من رياضه مثلا، لطيفه، بتعمل ريفرشمنت حلو، وريحتها هاديه مش قويه، وكمان يعني مش هتبقى الناس ممكن تتضايق منها يعني، لطيفه قوي. وهي بالنسبه لي الايديال تشويس ان انا احطها وانا رايحه الشغل. تمام. طبعا الاودي تويلت دي انا بحطها على الجسم مش على الهدوم. اوكي. ايه الحاجه اللي بعد كده اللي انا هكلمكم عنها؟ هما البادي ميست. دول 4 بادي ميست، طبعا فيهم حاجات اقوى من حاجات، فانا هقول لكم ايه هي اقوى حاجه بالترتيب. اقوى حاجه بالنسبه لي في البادي ميست دول، وانا بحبها جدا وبحس ان هي مختلفه ومفيش منها كتير يعني، هي دي. دي البيوتي راش، دي من فيكتوريا سيكريت، اسمها سلايس اوف هيفن. ده بادي دبل ميست، ده حاجه اسمها زي ما انتم شايفين كده، لو تاخدوا بالكم ان هي مركزه، ان الزيت فاصل عن الميه حتى شايفين، وان الزيت كميته اكبر من الميه اللي تحت، عشان كده اسمه دبل بادي ميست. ده حلو جدا. ويعني ايه بقى بادي ميست؟ بادي ميست معناه ان الزيت اللي فيه تركيزه اكتر من الميه، وهو باين هنا اهو، وانتي لما بتيجي تستخدميه بيغربه كده، فالزيت بيخش في الميه، ولما بتيجي ترشيه بقى على الجسم ده ما بيترشش على الهدوم، بيدي ترطيبه في نفس الوقت، بيدي ريحه حلوه، وتركيزه بيبقى اعلى من البادي سبلاش، فريحته بتثبت اكتر من البادي سبلاش. فانتي كده عملتي حاجتين في نفس الوقت، عملتي ترطيب لجسمك وفي نفس الوقت بقى ريحته حلوه، فبجد حلو جدا يعني. ومميز كمان ان مفيش برفانات بالقهوه، ده ريحته قهوه يعني لما تحطيها يعني فظيع، حلو جدا ومختلف. وكمان شكل الباكجينج حلو قوي يعني زي ما انتم شايفين كده. في منه تاني الدبل ميست اللي من فيكتوريا سيكريت، في برضو منه لونه ابيض بجوز الهند، برضو حلوه جدا للناس اللي تحب ريحه جوز الهند. وده بالنسبه لي يعتبر اقوى ميست من فيكتوريا سيكريت، اللي هو الدبل
البادي دبل ميست. تاني حاجة بالنسبة للثبات هو ده ايه دوت البيور سيدكشن. اوكي دوت ايه بقى، ده الفريجرنس ميست بس ده الشيمري. يعني ايه شيمري؟ يعني هيت ليتر شويه، يا رب يكون باين زي ما انتم شايفين كده اهو. وكمان الكميه برضو تركيز الزيت اللي فيه بيكون اعلى علشان لما ترشيه على جسمك الجلاتر يثبت فيه، فده ريحته بتبقى اقوى من السبلاش بادي سبلاش العادي، وتركيز الزيت فيه بيكون اعلى، فثبات الزيت بيفضل معاكي لمده اطول. ريحته رهيبه رهيبه بجد، حلو جدا. انا بالنسبه لي ده احسن برفيوم، احسن ريحه يعني في فيكتوريا سيكريت، حلو جدا وانصحكم ان انتوا تجربوه. اوكي نيجي للحاجه اللي بعد كده برضو من ناحيه الثبات، هو ده برضو فريجرنس ميست. ده من فيكتوريا سيكريت برضو، دوت اسمه وايلد سكارلت. ده بقى ريحته تفاح، فظيع، حلو جدا، ثباته معقول، مختلف. انا بالنسبه لي الميستات بتاعت فيكتوريا سيكريت مختلفه عن اي بادي سبلاش تاني، لان هي بتقعد فتره طويله، لان هي الكميه بتاعتها بتبقى كبيره ويعتبر سعرها مناسب. يعني انا كنت جايبه دي ب150، فلطيفه جدا وقعدت معايا فتره كبيره قوي يعني. نيجي اخر حاجه بالنسبه للثبات الميستات، هو ده ايه دوت، ده الريد ماسك من بادي شوب. ده برضو فريجرنس ميست، برضو هنرجع نقول تاني الفرق ما بينه وبين السبلاش، ان كميه الثبات تركيز الزيت اللي فيه بيكون اقوى من البادي سبلاش. ده بقى ريحته حلوه جدا، ده بقى مختلف عن التانيين، يعني التانيين كانوا شجري، لكن دوت ريحته عود، بس عود مختلف، يعني ريحه مميزه جدا. هو قريب شويه من الايفوريا عن ان هو يبقى شجري، انا حسيت ان هو مميز قوي، فروحوا بادي شوب وجربوه هيعجبكم جدا. كده انا خلصت، يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو الفيديو عجبكم اعملوا لي لايك وسبسكرايب، واستنوني في الفيديوهات اللي جايه، هعمل لكم حاجات حلوه كتير. باي باي.